بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم معنا شرح سريع لطريقة تشغيل واستعمال برنامج زوم. هذا الذي نراه أمامنا الآن في الشاشة مفتوح. هذا البرنامج مناسب جدا لعمل دروس على الإنترنت بين المعلم وطلابه، ويعمل على أنظمة الهاتف وأنظمة الحاسوب. لتنزيله على حواسيبكم ما عليكم إلا النقر على الرابط في أسفل هذا الفيديو في صندوق الوصف واتباع الخطوات، ثم بعد ذلك تفتحون حساب على هذا البرنامج باستخدام الإيميل العادي أو حتى باستخدام الحساب على الفيسبوك أو حسابكم على جوجل. بعد الدخول تظهر لكم هذه الشاشة التي نراها أمامنا، هذا الشكل. يهمنا هو طريقة عمل الاتصال. أنا كمعلم مثلا إذا أردت الاتصال بطلابي فعندي طريقتان. الأولى الاتصال بدون كاميرا، هذا الذي نراه الآن في هذه الأيقونة، أي نعم، أو التي على يسارها الاتصال بكاميرا. لكن غالب الاتصالات والدروس لا نحتاج فيها إلى كاميرا، فنجرب مثلا الضغط عليها. تفتح معنا هذه الشاشة، أي نعم. الآن يهمني كمعلم هو أن أدعو الطلاب إلى الدخول إلى هذا الدرس. هذا الرابط باللون الأزرق، هذا أضغط عليه فصار الآن عندي رابط. هذا الرابط أوصله إلى طلابي حيثما كانوا. مثلا لو عندي مثلا مجموعة على التليجرام كما في هذه المجموعة، ما علي إلا نسخ هذا الرابط كما نرى الآن، أي نعم. أو إذا كانت عندي مثلا مجموعة في نفس برنامج زوم كما هو الحال هنا الآن، أيضا أنسخ الرابط. المهم أن يصل هذا الرابط إلى طلابي حيثما كانوا، ثم يضغطوا عليه وتلقائيا يدخلوا إلى الدرس. الآن أنا كمعلم في هذه الشاشة هنا عندي بعض الخصائص، من أهمها مثلا مشاركة سطح المكتب عن طريق هذا الشكل الذي نراه هنا. أستطيع أن أشارك سطح المكتب عندي مثلا، أو أختار أي شاشة أمامي لمشاركتها مع الطلاب، أو حتى أن أفتح ما يسمى بالوايت بورد، يعني اللوح التعليمي الأبيض هذا. هناك خصائص كثيرة ممكن أكتب عليه مثلا ما أشاء من جمل وشرح مثلا بخط اليد، أي نعم، أو أكتب عليه باستخدام الكيبورد، لوحة المفاتيح. أي نعم، أو ما أشاء من خيارات. يعني هذا ما يميز هذا البرنامج صراحة عن غيره من البرامج، ومفيد كما قلنا للمشاركة ما بين المعلم وطلابه. هذا باختصار عمل البرنامج. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.